اهلا بكم معايا من جديد، واهلا بكل اللي بيتابعوني لاول مره. معاكم غدا. النهارده في الفيديو بتاعي هعمل معاكم طريقه عمل كمامه للكبار والاطفال بالاكياس اللي هي القماش. في البدايه هنقص الطرف بتاع كيس القماش، طبعا اي لون موجود عندكم. هنقص الاطراف دي هنحتاجها. بالمسطره هنحدد مربع مقاس 17 سم في 17 سم. قصيت مربع مقاس 17 في 17. الاطراف اللي احنا قصيناها هنثبتها كده على حدود المربع ده. ممكن تخيطوها او ممكن تعملوها بمسدس الشمع. وما كفاش معاكم الجوانب، ممكن تقصوا اللي هو الطرف اللي تحت اللي هي الايد. بيبقى مدي نفس الشكل كده. بالمسطره هنحدد المقاسات اللي انا رسماها على الورقه دي على القماشه. هحدد اول حاجه 3 سنتي. بعد كده هننزل بالمسطره وهنحدد 3 سنتي. بعد كده 1 سنتي. بعد كده 3 سنتي. بعد كده 1 سنتي. بعد كده 3 سنتي. حددوا نفس المقاسات اللي انا رسماها على الورقه دي على الخط اللي هو بالجنب بتاع الكمامه، والناحيه التانية هنعمل نفس الطريقه. 3 سنتي. بعد كده 3 سنتي. 1 سنتي. 3 سنتي. 1 سنتي. بعد كده 3 سنتي. بمسدس الشمع هنحط على الجزء اللي هو 3 سنتي وهنتنيها بالشكل ده كده من فوق ومن الجزء اللي من تحت. هنعمل الناحية التانية، هنحط على الجزء اللي هو 3 سنتي وهنحط على الجزء اللي من تحت. بعد كده هنسيب 1 سنتي وهنيجي عند الجزء اللي هو 3 سنتي، هنحط برضو لزق شمع عليه. الناحية التانية برضو اللي قدامها على طول. هنسيب 1 سنتي وهنحط على 3 سنتي دي اخر حاجة.
ممكن تخيطوها لو ما عندكمش مسدس شمع. هتجيبوا استك بتاع كمامه، ممكن تستخدموا الكمامه القديمه قبل ما ترموها. هتجيبوا الاستك بتاعها، او ممكن تستخدموا اي استك موجود عندكم. ومن ورا هنثبتها بلزق الشمع كده. ده شكل الكمامه، ودي واحده تاني بلون ابيض. هنحتاج برضو الكيس القماش، وهنقص الطرف ده بتاع الكيس. قصيت الطرف بتاع الكيس وهقصه مربع عليه مقاس 15 في 15 سنتي. هنثبت الاطراف على القماشه كده. كده ثبتنا الاطراف. في القماشه البيضاء ممكن تقلبوها، هيبقى شكلها كده. يعني هنبدأ نشتغل على الجزء ده. هنبدأ نقسم بنفس المقاسات اللي انا رسماها على الورقة دي. هنبدأ نحدد اول حاجة 2.5 سنتي كده، 2.5 سنتي، 1 سنتي، 2.5 سنتي، 1 سنتي، بعد كده 2.5 سنتي، والجزء الاخير لو قستوه هتلاقوه برضو 2.5 سنتي. هنعمل نفس المقاسات في الجزء ده، 2.5، 2.5، 1 سنتي، 2.5، 1 سنتي، بعد كده 2.5. بلزق الشمع هنحط على الجزء اللي هو 2.5 وهنتني بالشكل ده كده، وهنثبتها من تحت. وهنعمل نفس الخطوات اللي احنا عملناها في طريقة الكمامة اللي هي الاولى. وهنثبت من ورا استك. وده كان الفيديو بتاعي النهارده، طريقه عمل كمامه للكبار وكمامه للاطفال، والمقاسات ان شاء الله هكتبها لكم في صندوق الوصف. يا رب يكون الفيديو بتاعي عجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتكتبوا لي رايكم تحت في التعليقات، واشوفكم الفيديو الجاي فكره جديده ان شاء الله.